لا مش هتأخر، مسافة السكة. ما خلاص بقى أنا جاية في الطريق، ما تنساش الشندوتشات. بقول لك نازله مع عمي اشتري شويه حاجات. لا مش هتاخر. ليه كده؟ ايه يا ماما؟ بتبص على مرات اخوك من ورا الباب ليه؟ وبتنزل وراها الشارع ليه؟ بص ايه وباب ايه؟ انت مش فاهمه حاجه. لا فهمني يا رحمك يا واد. انا شايفك بعينيا دول، هكدب عينيا وما اصدقك. انت كذبت. انت مش فاهمه حاجه، والله ما فاهمه حاجه. يا واد مرات اخوك، مرات اخوك. حرام عليك تظلميني يا صباح. يعلم ربنا اني من يوم يا رجاته. نقعد نعيد الاغنيه. في حوار يا عوض؟ مفيش حوارات، امشي ادخل جوه. في ايه؟ نصر مش تمام يا عوض. اسكت بقى. استني يا امه. قلت لك استني يا امه. نصر مش تمام. يعني ايه نصر مش تمام؟ بس يا عوض هتضرب اخوك يا عوض. يعني ايه مش تمام؟ نصر تعرف حد تاني. اسكت اسكت انت دلوقتي. شارب حاجة قالها ولا ايه؟ رد علي. بس يا عوض ما بشربش يا اخويا اللي مكدبني انت وامك. مش عايزين بقى نصدقك ليه بقى حيلتها؟ عشان ابن حرام، وابن الحرام ما يتصدقش. ملعون ابوك ولابو اللي يحب، لابو اللي يخاف عليكم. مش عايزهم. ملعون ابو الفلوس لابو السفر. ايه يا ولد؟ جبت الفلوس دي كلها منين؟ من الوساخه يا اما. من الوساخه اللي جريت عليها عشان عشت عمري شايل بلاويكم. انتوا تغلطوا وانا الجازة. انا وانت وسخ من بعض يا عوض. انت يا بنت اتكلم عن عارف ولا ايه؟ ايه يا بابايا؟ في ايه؟ حرام عليك، ده اخوك. حرام عليك، انا تعب زنق وتفيش وتفعيش وحاجه تقرف. انت ايه؟ لا ليك رب ولا دين. مفيش حد بيهمك، مفيش حاجه بتفرق معاك. ده انا بقيت اخاف اقعد معاك لوحدي في البيت، بقيت لما ينزلوا اطلع اجري على امي. يعلم ربنا انها كذاب. يا وسخة يا فجرة يا بنت الكلب يا وسخة. رجعت عوض يا عوض، رجعت عوض. انا ما شفتش حاجة في فوق خالص، ما شفتش حاجة. وانت يا مرة البنت كانت مرضية عندنا جوه. نشوف الأول فين؟ هنبدأ من أول هنا. ما شفناش حاجة خالص، ما تعرفيش حاجة خالص.
يا حبيبي يا جوز بنتي يا حبيبي يا جوز بنتي يا حبيبي يا حبيبي قاعده.